زين، المنظر روعة. مرحبا بكم في فيديو جديد with كوكيتا. اليوم رانا في بلاصة روعة، كنتو تشوفوا في الخضار والجمال الطبيعة. هيا بغيت نديكم معايا جولة خفيفة معايا، يوميات مع كريمة. قعدوا معايا، عندنا هاد البلاصة روعة ما شاء الله، المناظر تاع الخضورة ترد الروح. كما راكم تشوفوا ما شاء الله، السمش مازال، هاد السمش راه وقت المساء كما راكم تشوفوا. ايوا واحد يديفولي على روحه شوية. ها هي اي ندخلو هنا ولا شت البلاصة. يا ربي خلعني، ما عرفت كيفاش ندير. يبردك نرى مربوط ولا والو. خلعني والله خلعني واحد الخلعة تخلي فلا فيديو نيش. هيا نروح نزيدو نتمشاو، نزيدو نتمشوا شوية، بالك نمشيو من هي شنو نديرو. هاي ليكم، مرحبا بكم في مرحبا بكم في المنطقة البسيطة ديال الزواوله اللي كيفنا، ديال الفقراء البسطاء. عندنا هاد المنطقة تريح النفس ما شاء الله. هاوليك الخضوره والجمال، هذا الغرس ما شاء الله. هذا وش تاهو كيسموه هذا؟ يا ويلي حشمت ولا مانيش عارفين حتى واش رانا نشوفو. ما شاء الله راكو تشوفوا مناظر ما كانش كي الطبيعة، صدقوني ماشي بالضرورة تكوني عند بحر ولا حتى تقولي راني عايشه، هذه بلاصة الزواوله غير واحد الخضوره، مناظر خلابة من عند ربي سبحانه. غير تجمعي شوية، تريحي نفسك، تريحي روحك، ديفولي على روحك شوية، مش بالضرورة تكوني في بلاصة زينة ولا بحر والله الله. عيشي غير حسابك حبيبتي. قال لك المثل يقول لك مد لحافك مد، استغفر الله قلت لكم سمحوا لي على الغلطة، مد رجليك قد اللحاف نتاعك. وحنا هذه هي بلاصتنا الزينة. ايوا كراكم تشوفوا مناظر روعه تريحنا، تقدري تجمعي هنا، تشربي كاساتاي، تاكلي شوي خبز، بزاف عليك، علامة روعه. او عندنا هاد المنطقة الخضار، واش نقول لكم ولا لا، علامة الغرس روعه. شوف كنت تشوفوا حبيباتي علامة. تابعوني وحده من مصر على بالهم كي يديروا لي جنجه. قطعنا حبه التشين. شوفوا عندنا التشين ما شاء الله، كنت تشوفوا الحبة تبارك الله روعه ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زيد وبارك. شوفوا واش عندنا ما شاء الله، منطقة روعه. شوف كنت تشوفوا في الغرس ما شاء الله. شوف عندنا ثاني السنابل، ها هما تشوفوا السنابل عندنا. شوفوا عندنا كل شيء، عندنا المعدنوس، القزبر، النعناع، كل ما الضواطه، والبرتقال كي قالت لك بنت خالي. هيا كي راكم تشوفوا نزيدو نتمشوا شوية، نروح نتمشوا من هنا. هيا ما شاء الله منطقة روعه. على بالكم حصلت ما شاء الله مناظر تقولي راكي كاع في تركيا. بالغنا ما بصح المناظر، انا نبغي الخضار والجمال. نخاف اللي جينا. ما تنسوش ديروا j'aime، ما تنسوش الدعم. سكتي بردكم السلك كي ندير نفوت. صبري صبري تمشي انتي قدامي، تمشي. ما تنسوش تدعموا ريتاج باقي. فضحتي روحك. اي نقرا هاد الصوت، نقرا هيك ندير الموسيقى. والو خلاص تفضحي اسمك نونا باسولي مشهورة ما شاء الله، روعة روعة. عندك ياكلنا كلب. ما شاء الله، فصل صح بارد شوي بصح شوف اوراق الخريف. هاي هذا عنوان تاع مسلسل حبيباتي، اوراق الخريف. كنت تشوفوا علامة المناظر، ولا شنو نقول لكم، والله حسيت براحة نفسية بالرغم من انها بلاصة بسيطة جدا، بصح الراحة في اصبري بصح مزية كملنا نصوروا قبل ما تصورنا. واه صبري عندك لسبياني يا خرابي. صورتي واش يبان حيه ايه ببغاء جاي من بعيد. عاجلي هيا فوتي نوصلوا فوتي. ايه راهم يبانوا خيالاتنا. معليش حباباتي، انا وبنات خالي رانا نتمشوا في هاد المناطق الخلابه. صبري اصبري مازال.